Hi guys، انا صار لي يومين بس اشتهي اكل حلويات، خاصة نوتيلا. تدرون بيا من ازعل او انقهر اكل حلويات. وينهن جماعة النوتيلا؟ أنا ما آكل بس نوتيلا، أتريق نوتيلا وأتغدى نوتيلا وأتعشى نوتيلا. اعطوني فد شي، اعطوني فد شي. أنا ما أتريق بس نوتيلا، سويت لي روحي ناسكة. أنا ما آكل بس نوتيلا، عاشقة النوتيلا. أنا عاشقة النوتيلا. لوقية، ليش ما بطلي لواقة؟ ليش بطلي لواقة؟ أنا ما أتعشى بس اندومي ومرات آكل نوتيلا. اعطوني فد شي، ما أعرف شو أحكي، ما أعرف شو أحكي. أخي الدوخ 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 الدوخ.